طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف أريكم نوع من أنواع الكارت إلكترونيك، البطاقات الرقمية المتحكمة في أنواع من أنواع الغسالات، وهي أرسليك. طيب، بالنسبة لهذا الموديل، إنه يشتغل يعني مع كثير من يعني من الشركات، مثلا البيكو، مثلا البروند، في يعني الكثير من أنواع يعني الغسالات التي يعني يكون فيها نوعية هذه الكارت. طيب، هي تتبع يعني لشركة أرسليك. طيب، هذه الكارت فيها مشكل. المشكلة اللي فيها إنه المحرك لا يدور. طيب، فحصنا الرولي اللي يعني نوعية الرولي هي يعني متكونة من 5 أقطاب تشتغل على 12 فولت. طيب، هذا قطب، هذا قطب، هذا قطب، يعني هذا قطب، هذا. طيب، نوريكم بالقلم. هذا قطب، هذا قطب، هذا قطب، وهذا قطب، وهذا قطب، يعني. طيب، فحصنا الترياك اللي هي موجودة هنا. طيب، ما نوعية الترياك؟ الترياك هذه BTB 16. لقيناها يعني تشتغل عادي، ولا معناتها ما فيهاش ولا مشكل. طيب، وين المشكل يعني؟ المشكل هو موجود يعني في الترانزستورات هذه. يعني المشكل موجود في الترانزستورات هذه. ما نوعية الترانزستورات؟ يعني 3FT هي نوعية الترانزستورات. طيب، يعني هذه وهذه وهذه. طيب، يمكن. طيب، يعني في بعض المشاكل يمكن يعني حساب المقاومات هذه الموجودة والكشف عليها. يعني ما فيها مشكلة انك تكشف، يعني بالك يكون فيها يعني مشكلة في المقاومات هذه لما يمر يعني المشكل من القطعة او احتراق الموتور او اي شيء، يعني يكون يعني فيه شورت. طيب، تكون يعني احد المقاومات هذه يمكن قد تتلف، عليك تغييرها يعني. طيب، أه وملاحظة، إذا في أي شيء يعني أي سؤال، ممكن تترك لي يعني سؤالك في التعليق، وأتم يعني في المرة الجاية نعمل يعني فيديو جديد يعني أكثر تفسير وأكثر شيء. نحن يعني نشتغلوا على طريقة يعني الأسئلة تبعت حضرتكم يعني. طيب، نرجع. قلنا عنا المشكلة موجودة هنا. طيب، لما لما غيرنا الترياك اللي هي BTB 16. طيب، والمشكل يعني هذه لقيناها تشتغل. طبعا، بالنسبة للرولي لقيناها يعني موجودة، هي فيها 12 فولت. طيب، بالنسبة للترانزستورات، ترانزستورات 3FT، هذا هو مشكل عدم دوران المحرك. وشكرا جزيلا.